لكل مشاهدات سكاي ليك. انا شيف الليلة ورح اجرب احضر لكم شيء مختلف يلي هو نوع من الصلصات، two kind of صلصات، وحده للحمه ووحده للسمك. Okay. Fish, meat and fish. Meat, okay. ما تعلمني. Don't okay. confuse me, don't confuse me. بس انا بدي اطبخ. I'm How gonna about do the food. Yes, you do the food. Let's switch. Okay, but you have to tell me what. Okay. Ah, we have to tell the viewers. Introduce. While you do it, we introduce. Okay. So, mayonnaise. هيدا بنبلش بالمايونيز او نسون. Two. Light mayonnaise. Sir. Light mayonnaise. Light. There's no light mayonnaise. مش light mayonnaise مشاهدينا. So هيدا One. Pickles، pickle، خيار مخلل. One, one, one. One, just one. Yes. Okay، خيار مخلل ومعمول على الميكسر اذا لاحظتوا مطحون. Okay. And then A little touch, a little touch of this. هيدا تاباسكو يلي هو صلصة Yeah, but صلصة الحر، الفلفل الحر يلي رح حرحركم كثير لانه حطيت هي اسمي كثير. Green onion. هيدا بصل اخضر كمان اذا لاحظتوا مطحون. One Make half of that. Half? نص؟ نص. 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 Half. نص spoon. نص ملعقة من البصل الاخضر المطحون. نص. هيدا شو؟ This is what? بقدونس، parsley. Okay، هيدا نص كمان، هيدا نص ملعقة من البقدونس وكله مطحون مثل ما عم بتلاحظوا. Lemon. I am the chef. Yes, a lemon. Lemon. هيدا ليمون. Well, but use a different spoon because Okay, different spoon. اعطيني different spoon. هيدا different spoon. How many spoon I put? هيدا عصير الحامض. One spoon. Enough. Just one? Just one. Okay. Now you need to chop this. Let's see your techniques. You gotta, هاي صعبة كثير. you gotta cut it. No, no, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. صدقني صعبة كثير. Come on. رح ارجع اعطيك الشيف وانت الشيف وانت رح تعملها هيدي يا شيف فرانكو. Okay، تفضل. Now. ما لاحظتوا حطينا مزيج من المايونيز والخيار المخلل والبصل الاخضر المطحون والبقدونس المطحون مع شوية فلفل حر. وهلا قص هيدي كزبره خضراء قصها، يعني انا فضلت انه هو يقصها لانه انا يعني صعب شوي قص. Now Okay. we're going to We have to use same spoon from the lemon. Okay. And we mix all كله this. على البارد مثل ما عم بتلاحظوا. وهلا نحن عم نحركهم، عم نزيد الملح، عم نزيد البهار دايما حسب الطلب وحسب الرغبة. خلاص finish؟ Finish. Finish. Oh my God، كثير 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 هينة مثل ما ملاحظين. بس Wanna try? Try, yes, definitely. No, no, هيدا I'm gonna try with this spoon. مشاهدينا كثير كثير طيبة عن جد، صدقوني كثير طيبة، بس حرة. لا الحق علي لأنه حطيت كثير حر وحرحرت، بس كثير طيبة وفيكم تستعملوها مع حيلا نوع لحمة. Now we're gonna move with the sauce Okay، هيدا رح for the fish. Okay. Okay، هيدي خلصت، ما اخذت اكثر من 3 4 minutes، ما هيك؟ ما ايه؟ Yeah. دقيقتين ثلاثة. We spend more time talking than doing it. So now we have fennel. Introduce, please. Okay، هيدا Introduce this. هيدا شو اسمه هيدا؟ شمر هيدا. شمر. كمان مطحون مثل ما لاحظتوا، مطحون او you cut with the Chopped. knife. Yes. ايه okay، قصوا شيف فرانكو بالسكين. Onions. 2 spoon. One spoon. Okay, 1 spoon of onion. كمان عم يزيد البصل. Tomato. مقصوص، كله مقصوص مثل ما عم بتلاحظوا. وهيدي البندوره. 2 spoons tomato. هيدا Cilantro, the cilantro leaves, هيدا كمان coriander. الكزبره، الكزبره. كزبرة. كمان مفرومه. كزبرة، كزبرة. Sugar. Why you put sugar, Franco? Because I want to. Excuse me. Comes with that. Excuse me. عم بيزيد السكر. It's a sweet. It's a sweet sauce. It's a semi-sweet sauce, yes. And spicy. Sweet and spicy. مشاهدينا هيدي الصلصة هي حلوة و spicy كمان، حرة بنفس الوقت. برجع بذكركم انه هيدي لجميع انواع السمك. هلا هون اخذ فرانكو فليفله خضراء بس هيدي حره وقصة piece piece الشقف وكمان زيتها. Now you put oil. زيت زيتون. زيت زيتون. Yes, olive oil. A little bit of pepper. بهار اسود وكمان ملح. بعتقد السلطة خلصت، نحن هلا بس بدنا نحركها. It seems delicious عن جد. Very good. I want to try with the same spoon I tried before. Okay. Let me smell it. Okay. Yummy. Wait. Yummy. كمان عم بيزيد لها شيف فرانكو ملعقة حامض، عصير الحامض. Okay, and I'm gonna try with this spoon. كثير طيبة، كثير طيبة مشاهدينا. كثير طيبة، كثير طيبة. عن جد عن جد عن جد بشجعكم عن جد عن جد عن جد لأنه طيبة أكيد مع حيلا نوع سمك رح هايلا هايلا كثير طيبة. مرة من مطبخ ستايلي بقول لكم ألف صحتين.